بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه أجمعين.